حظك برج العذراء شو مخبى لك اليوم؟ عم نحكي عن توقعات 22 نوفمبر من سنة 2022. طبعا اليوم بالنسبة لمولود العذراء هيدا وقت عم بيكون عندك ولادة قمر جديد قريبة في بيتك الرابع، لكن الخبر الجميل انه الشمس عم بتكون في بيتك الرابع وعم تحصل على ترقية مهنية مالية. بالنسبة لك اليوم نحن امام مرحلة قوية، القمر اليوم في برج العقرب، موجود الشمس اليوم في بيت مالك مع طاقات ولادة القمر الجديد القادمة، فنحن أمام فرصة جيدة لتخطط مولود العذراء لسفر أو ممكن يكون لإنشاء حدث مالي. بكل الأحوال اليوم جيد لمواليد العشرين الأولى، عم تعطيك تفصيلات ممتازة في حياتك اليومية. طبعا اليوم عم بيكون عندك كثير من الجدية، كثير من الخيال، هيدا وقت عم بيكون عندك جوانب جيدة ممكن كثير إنه تساعدك لإنهاء بعض الصعوبات. طبعا بالنسبة لك اليوم حياتك عم بتكون مناسبة للتخطيط، للعمل، للسفر. مولود العشرية الثانية بالنسبة لك اليوم عم تقدر انك تحصل على زيادة مالية جيدة. اليوم عم بتحافظ على بعض الامور المالية، فهذا الشيء رح يخليك انك تستكشف بعض جوانب هيدا النهار. ممكن كتير انك توقع في بعض الخيارات الصعبة اللي ممكن تخليك تاخذ خيارك وتتأثر فيه بشكل ايجابي. لمولود العشرية الثالثة عندك تخطيط لمناسبة ما. اليوم بالنسبة لك عم بيكون عندك وقت جيد للاستمتاع ببعض الطاقات. اليوم عم تشعر نفسك انك شخص مشهور في محيطك. طبعا اليوم عم تاخذ كتير من الدوافع الضرورية اللي ممكن تسبب صعوبة وتدفق ملائم جدا. هيدا وقت رح يكون عندك تغييرات واضحة ممكن كتير انه تدعمك، انه تساعدك لإنشاء بعض الأحداث. على الصعيد العاطفي اليوم عم بيكون عندك قوة في علاقتك العاطفية. اليوم بالنسبة لك مولود العذراء عم بتكون عندك موقف ممكن يكون عدائي ما بينك وبين شريكك العاطفي بسبب بعض الخلافات أو المارقة العابرة. اليوم علاقتك العاطفية ممكن تجلب لك صداع ووجع رأس هيدا الوقت. طبعا اليوم رقم حظك الرقم 1 ولون حظك هو اللون الأحمر. بتمنى لك يوم سعيد.